السلام المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا دابا كنكمل معكم الفيديو اللي قبل ديال الدجاج فاش كنت كنغسلو في الاول. دابا كنخوي عليه الماء. دابا راني غير كنعاود له الغساله حيت كنت درت فيه الحامض وداك الشيء، غتشوفوه في الفيديو اللي قبل. دابا راه غسلته من داك الحامض ومن داك السكينجبير والسودانيه، غسلته مزيان مزيان والحامض وداك الشيء باش ما يبقاش مالح بزاف. كما كتشوفوا معايا بال tuyau انا كنغسل، درت له تبارك الله الماء حكي غسلته مزيان، عرفتي حتى ولا ابيض كيشقشق. مازال كنغسل وكنقي فيما بانت لي شي شحيمه ولا شي جليده ولا شي ريشه كنحيدها. ها انا كنغسل وكنحيد، وكيف ما كتشوفوا غير بيد يد كتصور ويد كتحيد وحنا غاديين ويد كتخدم. يسمحوا لي راني كنغلط مره مره، مازال مبتدئه، مازال ما ولفت. دابا راه جات اختي كتعاوني، داكشي فاش كتكون تعاوني اختي راني كنشد التليفون انا كنصور. تبارك الله الحامض كي كيرد الدجاج كيردو بيض، واخا فاش كتجيبيه كيكون اللون مبدلو شويه. شوف تبارك الله كي كيولي. ايوا تقريبا راني غسلتو شي 4 المرات ولا 5 باش ما يجينيش مالح فاش نطيبو ما يجيش مالح بزاف، مع كثرت له الملحه. وفاش كديري له تغسليه، المهم كتغسليه كامل في الاول، فاش كتعاودي له تغسليه ديري له الملحه وداكشي وتعاودي تغسليه في مره باش تحيديه من ديك الملحه. سبحان الله العظيم عاد لا كاينه شي ريشه رقيقه كتطلع كتحيد بوحدها، شي شحمه لاصقه كتحيد بوحدها، باش تعرفوا الملحه راها زوينه. دابا راني غير كنشلو، دابا راني ساليتو كما كتشوفوا، راني غير كنشلو دابا وكنحط في واحد الشبكه حدايا يقطر. كنهز بالجوج، ما بقيتش كنهز بالوحده، انا كنحطهم في الشبكه كيقطروا كيف ما كتشوفوا. درتهم في الشبكه ديال الصابون، والله الا غسلتها مزيان بال eau de javel وشلتها، وكنغسل في الدجاج وكنلاوح فيها باش يقطر لي الدجاج. مع تبارك الله عندي دجاج كثير، 30 دجاجه اللي عندي. دابا غادي نجيو باش نشرملوه. شديت الثومه، ما صورتش معكم في الاول، المهم كميه ديال الثومه تبارك الله شي رابعه تقريبا ولا اكثر من رابعه، طحنتها في المونينيكس، هي طحنتها مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. دابا غادي ندير التوابل، عندي سكينجبير كيف ما كتشوفوا. القياس انا كنعبر اختي غير بيدي، المعلقه ما غنعرفش القياس. سكينجبير تبارك الله راه طحنتو على يدي، وراكم عارفين العطريه فاش كتكون طحونه على يديك كتكون مجهده شويه. ها تقريبا شي نص كيلو سكينجبير كما كتشوفوا. ها نتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم. ودابا البزار اختي عندها كيشمتك، البزار راه كيجي حار. ها انت البزار ما تكتريش منه، كل واحد يدير على حساب الكميه اللي عنده ديال الدجاج. ودابا الخرقوم يا اختي اللي كيصرع الدجاج هو الخرقوم. الخرقوم غير كتري منه كيجيبو زوين. حتى هو تقريبا شي نص كيلو تقريبا اللي درت، مع طحنت كيلو ديال العطريه فاش مشيت نشري طحنت كيلو اللي طحنت، نقيتهم مزيان وطحنهم لي مول العطريه وجبتهم للدار. ودابا هاد اللي كنحل في الميكه كيف ما كتشوفوا، ما عرفتش يبان لكم ولا لا، هذا قزبر حبوب. قزبر حبوب حتى هو نقيته وطحنته، حتى هو كيجي في الدجاج زوين. انا درت غير 8 معلقه كبيره. ودابا غادي ندير معكم، ديما كنسى سميتها، ديك الضامه الزعفران، اي الضامه ديال الزعفران. درت تقريبا شي 3 د الحبات، ها هما كيهبطوا، ولكن ما عرفتش تشوفوهم ولا لا. ها هما كي كنحكهم تيهبطوا، ما عرفتش يبانوا لكم ولا لا. تقريبا درت شي 3 د الحبات، ماشي ضروريين، تقدروا ما ديروهمش. ودابا الماء يا اختي، ال tuyau كينفعني، الماء كنكب ال tuyau كنرون كلشي. غادي تقولوا لي ما درتش الملحة، الملحة راه الدجاج قلت لكم مالح، الا درت الملحة راه غنرون كلشي، داك الطياب كامل غيترون، ما غياكلو حتى واحد. وما درتش الملحة وتبارك الله، عرفتي جا هو هذاك في المذاق، والله الا جا هو هذاك، ما زدتلوش كاع الملحة، حتى فاش طاب ما زدتش الملحة. وهاد الزعفران المهم كلشي كاين اللي غيقول صحي، كاين اللي غيقول ما صحيش، المهم هذاك على حساب اللون وصافي. حتى انا راه ما كنديروش في الطياب، غير ملي الدجاج تبارك الله عندي كثير ودرتو غير باش يعطيني اللون. كاين اللي ما كيديروش. ايوا بديت كنخلط بيدي، كبيت كلشي في الطنجير وبديت اختي كنخلط بيدي. يدي هي اللي كتقنعني، اما المعلقة ما عندها ما دير. ايوا بديت كنخشي في الدجاج في ديك المرقه، كنديرو يعوم تبارك الله مع المرقه، مرقه كثيرة كنحط الدجاج كيعوم في وسطها. ايوا تبارك الله شرب ليه العطريه مزيان، ما خليتو ليلة كاملة بات معطر حتى للصباح. ايوا صافي دابا ملي درتو في وسط العطريه، المهم واخا هكاك ما كافيش، خصك تشدي ديك المرقه وتخشيها له في الوسط باش كيشرب مزيان. وشوفي هاد الطريقة هادي، كتشدي دوك الرجيلات كتعقديهم بواحد الميكه باش ما كيتحلش، واخا كطيبيه ما كيتحلش. كيف ما كتشوفي ما غاديش يبان لكم في هاد اللحظة هادي، ما غيبان لكمش. المهم هاد الرجيلات هادو غتعقديهم بالميكه. انا راه حيدت الكمية الاولى حيدتها، ودابا عاوتاني كندير داكشي اللي باقي. وهاد المرق اللي عندي، هاد العطريه وهاد الشيء هذا راه ما غاديش نلاوحو، هذا راه غنسد عليه في الطنجره وغنخليه حتى للصباح. فالصباح غادي نلاوح فيه الدجاج وغنديرو يطيب. المهم غتسناوني حتى الفيديو الجاي عاد نكمل لكم، مع الفيديو عندي طويل بزاف، ما يمكنليش نحطو طويل بزاف. دابا كيف ما كتشوفوا معايا، ها انا درت داكشي اللي كنشرملو كنديرو في واحد البانيو كيف ما كتشوفوا، والاخر انا غنعقدو عاوتاني وغنديروه هنايا باش ما يتحلش. راه الميكات اللي قلت لكم تعقدوا دوك الرجيلات تحزميهم مزيان باش ما يتحلوش، راه هي الميكه، ولكن فاش كيطيبوا راه كنحيدهم. دابا كملت الكمية ديالي كاملة تبارك الله. هاد البانيو عامر، بانيو كبير ديال الصابون تبارك الله عامر. دابا راني غنغطيه بواحد ميكا ونخليه حتى للصباح. والمرقه كيف ما كتشوفوها هي حتى هي غادي نغطيها وغنخليها الصباح، غندير الدجاج فيها وغندير شوية الزيت والهريسه. المهم دابا تشوفوا كلشي. ها هي المريقه اللي قلت لكم، هادي غنغطي عليها. تسناو partout.